مام مامي مامي اجا اجا اجا. رولا. ايه حبيبي، وينك؟ هون نقصني. شوفي ليه مقطوع نفسك؟ شو عم تعملي؟ نقصني، ما عم بعمل شيء. يلا ما ايه عن جد ناصر بخوفني. ليك هلا انا شايف رولا بالمراية، يعني انا مبين. شوفي شو اشبك رولا؟ هون ما بعرف ليه حسيت هيك شوي كأنه راح الاكسجين من الأوضة. راح شو؟ الاكسجين. راح شو؟ هون بلش يلعب الفار بعبه. رولا يلا خلص يلا يلا. عمودي فخو، بدل ما يقول لي يعطيك العافية قاعدة بنعامل الغبرة ومنظفة البيت. وليك الحما بقلبك وقلب مروان اللي ضحك. لك يا مروان، عن جد مروان. يلا من هون. شوربة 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 شوربة. okay close على وجهك. طب بس حو حو شو صرتي هلا تاخدي يا مروان؟ الله يوفقك. ولا مروان حتضحك، ولا مروان بدنا نخلص، عنا مسرح. فوت close عليها، فوت close على ال face يلا. قلت له غادي نقدر كثير بخاف من الزرزور، قلت له يا هبيله. ندورة تعي صوريني فيها. بوسي بوسي بوس. ناصر بيضحك. عم تضحك يا ناصر. ناصر بيضحك العقل، عم بطلع فيه انا. فنان فنان غشان ضحك انت. long shot long shot. عادي زيد زيد. خذ انا بس انجو عباس. ما عم بطلع بناصر غشان ضحك. لا ماشي ماشي حنعمل. اطلع هلا. ساتر يا رب. شوي عادي. طلع عم يحلم، طلع. صار عندك فيه هون مروان، عم يحلم، صار عندك فيه. عم تدور. قلب قلب على جنبه. احلى شيء هلا موسم الجمارك. روح هلا جيب لي جمارك. بدنا جمارك. وانا مجبور اجيب لكم. انت بدك تروح تجيب انه زوج. انت بابا. وظفك؟ ما وظفني. مع انه رحت بكير وعلقت بعجقة سير، في موعد مع المدير ومنه متفائل بالخير، بس شافتني السكرتير اجت لعنده قالت له هالشب كتير مرتب بيجنن ما في مثله. وظفك؟ لا ما وظفني. قال الحالة صعب كتير وما في عنا وظايف، لو وصف فيك الوزير البلد مثل ما شايف. صاحبته توصت فيي، قعدت حده وشرحت له.